حاجة من كلام أخدر وده طبعا برضو أهديته الفريدة محمد أبو عامر والدتي وأهديته السماء فاهمي القصة الجميلة زوجتي وأهديته الألاء بنتي وأهديته الحامد العظيم ربنا يخليه الله يخليك نسمع منه يا رب أن يهت المحنة أو مقاطع منها لأنها قصيدة طويلة شوائع تاهت معالم خطويتك نوبة تاهت معالم خطويته نوبتين لعنيك كانت جبة الصخرة ولكنت أنا الناصر صلاح الدين فما تمسكيش كفيني بالجوة وما تفتحيش للريح يخش الضار يا سكنة جوة النيل وجوايا جلبي موش كافيتيريا للشطار شورتيلي وأنا معدي على أبيتكم بكل مشاعرك الصدقة شورتيلي لمحت عنيك بتقولي ما تتأخرش وجيلي ودجت جلبك الطيب بتدعيلي بتهمسلي وتحكيلي وترميلي خطة تنهيد تاخدني هناك لحد بعيد وتحدفني في بير واعر ملان مية وناس حية وتوتة وشعر جنية وغنوة وناي وطبلية وكلمة حب من شاعر رفض يبدر غناه في الريح وصرخ الطفل بيعاتب ملاك في ضريح وصوت عالي لجلب جريح بيلعب دور بلا طبيع طبع نفسه على اللبواب على صبورة الكتاب في كل كتابة وكتابه على الجلة وعالجبجابه فوق كباية الخبية وتافم حبته وسافر ولا عاند ولا عافر ولا نطش من الشبابيك ولا تمرت في يوم مرة على تربيزة الأنتيك وكان فازة وكان دفتر وحفازة وحبت الطوب وألمازة واللاعة وحزازة ودرع وسيف وكان علبة شريط لنجاة وكان فتاحة للمظريف ولا اتمرد ولا حاول ونطفات ولا هدد ولا ندد ولا غنى ولا عدد فحارة كلها أموات بدأ يحبي على الكلمات لكنه لجام ولا خطة وداس الهم في جراسه ولا وطاش وداس حبك على راسه حنوطة ولا صلاش وعايش محني ماشى في كل البلاد يدعي يا رب عنيها تلمحني وضع بين السكك والدور أنا يا وردتي زيه كفورة مع الشيشة بالنور بشب على النجوم أعلى وشوفك في المدى أحلى وحسك في الربيع نحلى وأنا الوردة وأنا الدبور وأنا اللي تملخ الطيل الجيود الجن وأنا الموجوع وأنا الصاحي وأنا العاجل وأنا اللي الجن يا أروع لوحة للعميان يا محرابي يا جلعة فن يا وش صبية نص الخام وربع كلام وربع عجينة الأحلام وأربعة اربع وبالنور كده رسمك على حطاني على إبر وعلى حطاني وفوق فوطي وجمصاني وفنجان جهوة المكسور عروسة من صبايا الحي بتتوضى من الجمرات وتغسل وشها بالضي ولا شاف سحرها فنان ولا حط الجمالها زي ولا كات من بنات الحور ولا طلعت في كاس مصحور برغم أن الخدود جمار ورغم أن البدن مشوار ورغم أن الشفايف ناين يا الله كبير